انت فلاح. ايوه يا اللي انت بتتفرج عليا انت فلاح. او اقول لك على حاجه، لا انا اللي فلاح. خليني اقول لك على حاجه كنت بشوفها على تويتر، ان اغلب الناس ممكن تكون بتسب بعض، او من ايام زمان لما بتشوف واحد بيبقى معترض على فكره معينه او تقيل شويه في قراراته، ان دي تبقى شتيمه. وعلى العكس تماما، انا مش من وجهه نظري انا مش شايف ان الموضوع يعني يعتبر مسبه تماما يعني. ان الواحد اصلا يكون مصدر فخر ليه لان هو كونه فلاح، او يعني او دي حاجه من اصوله اصلا. لان انت اصلا لما تيجي ترجع لايام زمان هتكتشف ان اصلا بلدك دي بلد زراعيه. يعني احنا كلنا فلاحين في بعضينا. وكون اللي انت عايش في المدينه فانت صح، وكون اللي انت عايش مثلا في بلد ارياف فانت غلط. والفكره غلط تماما بسبب حاجات غلط احنا كنا متربيين عليها زمان. انا عايز اقول لك ان من اقصى درجات النجاح اللي انت تكون فلاح. والله بكلمك بجد، اللي انت يكون عندك قوة تحمل، واللي انت تكون جامد في نفسك عشان تقدر تعدي من اي محنة. لازم يكون عندك صبر، وعندك شوية برود كده عشان تقدر تتحمل، واللي انت تعيد حاجة بتعملها كل يوم عشان تنجح. كل الحاجات دي هي اللي بتخليك تبقى بني ادم كويس وناجح. الموضوع ملوش علاقة سواء انت كنت فلاح او راجل صعيدي او من المدينة. هو الموضوع له علاقة بالعقلية بتاعتك انت. فمش شايف ان احنا كان نستخدم الموضوع ده كمسبة، ان دي حاجة كويسة بصراحة يعني. ولو كلام عجبك اعمل لي لايك، ولو عايز تشوفني تاني اعمل لي فولو، اكتب لي كومنت هرد عليك. يلا، سلام.